هو l'importation des voitures d'occasion sur le marché parallèle, les voitures réimmatriculées sur le marché parallèle يقاربوا 23,000 سيارة بالنسبة للعام 2016 ما يقارب une voiture sur 4 خاطر السوق كامل يقبل بين 70 و 75 ألف سيارة. هذا وقت ناخذوا tous les catégories de véhicules. أما كي ناخذوا les véhicules particuliers السيارات نتاع الخواص معناها ça représente une voiture sur 3 تدخل sur le marché parallèle. هذا ناحية. وبالنسبة للصناع وقع معنا انخفاض في المارشي باراليل مي يقعد معنا المارشي très conséquent puisqu'à fin septembre ça représente plus de 14 000 voitures دخلوا في السوق à travers le marché parallèle. احنا باش نوضحوا 2017 13,000 سيارة وقت لو مارشي اوفيسيال قبل ما يقارب 35,000 سيارة. فهمت؟ دونك كيما قلت معناها سي اون فواتور سور 3. باهي احنا المشكله مع مش مع المارشي لو بريفيليج دو اف سي ار هذا معناها الناس كل معناها مستعرفين به وهذا امتياز معناها جباي بالنسبه للمواطن اللي مقيم خارج الوطن وقت يحب يرجع للوطن يحب معناها يكون عنده سياره وسا معناها قابلينه. احنا اللي مش قابلينه التجاره اللي واقعه وراء الامتياز هذا. واحنا علاش طلبنا معناها باش يكونوا اجراءات ياخذوهم باش ينقصوا السوق هذا على خاطر ماهوش في مصلحه تونس باش نوردوا دي فواتور دوكازيون. احنا نذكروا اللي القانون في 2012 تبدل بالنسبه للريجيم اف سي ار بيسكو كان القانون معناه يسمح للمواطن عايش في برا باش يدخل كهرباء عمرها 3 سنين ماكسيموم رجعنا 5 سنين. لو ريزولتا دو سيت ديسيزيون اللي وقت نقول لك عملوا دخلوا 23000 فواتور سور لو مارشي باراليل اكثر من 70% من السيارات هذم العمر نتاع السيارات اكثر من 3 سنين اللي هو ما هوش معناها مقبول بالنسبه للتلوث خاطر سو سون دي فواتور دوكازيون وما هوش مقبول سورتو خاطر سو سون دي فواتور كونسوماتريس دو بيس دو ريشانج. دونك الهدف اذا كان باش نقصوا لي امبورتاسيون سي با دو تو لو كا بيسكو سا با اوغمونتي او كونترير لا كونسوماسيون دو بيس دو ريشانج. واكثر من هذا اللي السيارات هذم اللي يدخلوا في سوق تونس ماهوش معناها احنا عندنا دي نورم معناها اون فيغور حسب لي كونديسيون نتاع الطرقات نتاعنا الكونديسيون دو كاليتي دو كاربورون. هذو السيارات مش معمولين ومصنوعين للسوق نتاعنا. دونك معناها اون بليس واحنا نشوف معناها في الوكالات اللي يجيونا سيارات بعض منهم حتى من الموتور ما احناش مستعدين باش نجيبوه ولا ما احناش مستنسين باش نجيبوه. دونك حتى تصليح السيارات يوقع فيهم اشكال فهمني. وكما قلت معناها الامتياز احنا ما احناش ضد الامتياز احنا ضد التجاره اللي وراء الامتياز. وكما قلنا للوزاره وقت قعدنا على الموضوع هذا معناها فما امتيازات اخرى كما نعرفوا السياره الشعبيه كما الامتياز بالنسبه للسيارات الاجره والسيارات التاكسيات وهم بكل وقت عندهم امتياز عندهم من اسيسيبيليتي. الكات شوفو عندها اسيسيبيليتي دو 2 ans واذا مش اكثر حسب اذا فيها كريدي ولا ما فيهاش. التاكسي وقت ياخذ كهرباء عنده une accessibilité de 10 ans. دونك ما فماش قانون وين فما امتياز ما فماش une accessibilité. قلنا علاش في الريجيم بريفيليج اف سي ار ما يوقعش فيه une accessibility حتى بعام ولا بعامين اللي هو ماهوش باش يتقلق منه المواطن بالخارج اللي مروح بسيارته وخاطر هو معنا ناوي باش يخلي كهربته. اما باش نقصوا التجاره وراء الريجيم اف سي ار معناها بور نو سي ان ديتورنمون دو بريفيليج دو اف سي ار. وما نحكيوش ما نمشيوش للبعيد ما نجبدوش التمويل هذا كيفاش قاعد يوقع. ما نحبوش ندخلوا في معناها في معناها des débats واحد معناها on sait très bien que فما des questions على تمويل هذا لو مارشي باراليل. وثانيا اكثر من هكا نعرفوا وبرشا مستهلكين يرجعوا لنا مشاكل اللي وقت شراء سياره في السوق يطلع معنا لو كيلومتراج نتاع السياره ماهوش هو وساعات عندهم مشاكل على خاطر يا دي فيس كاشي اللي مادام هو سي با ان مارشي اورغانيزي فورسيمون المستهلك هو اللي زاد يخسر. واحنا
جوست باش نعطيكم فكره، احنا توا فما برشا بعض الوكلاء مثل بي ام دبليو ولا مرسيدس ولا سيتروين وحتى اليوم النقل، معنا مش نوليو زاد نبيعوا دي فواتور دوكازيون معنا من تونس مش من البر. عندنا قانون، فما ان كاي دي شارج لازمنا نطبقوه، واحنا سا نوز ابري بلو دان ان باش نطبقوا الاجراءات وليزانفراستركتور اللازمين باش نكونوا عندنا الحق باش نبيعوا دي فواتور دوكازيون افيك دي سيستيم دو ريبريز. علاش لي ريفوندور هذم مش قاعدين يطبقوا لهم القانون هذا اللي هو موجود؟ فهمني؟ وعلاش ما فماش ان كونترول يوقع معناها بالنسبه اللي مش قاعدين يطبقوا القانون؟ خاطر احنا الديفيرونس بين الوكيل الاوفيسيال اللي يخلص لي تاكس واللي يخلص الخدامه نتاعو ويخلص لامبو ويخلص توت لي معناها لامبو سور لي سوسيتي ولي ديفيرون تاكس ولا سي ان اس اس والكل، هما بنفسهم ماهوش قاعدين يخلصوا خاطر ماهوش قاعدين يطبقوا في القانون. دونك احنا طلبنا باش تكون فما مرافقه زاده بالنسبه للوكلاء هذا. احنا ما احناش ضدهم، احنا مستعدين باش كل وكيل معناه سواء في السيارات الجديده ولا في السيارات القديمه يطبق القانون خويا. اما باش هما ما يطبقش عليهم القانون واحنا مثلا الاجراءات التاليه اللي وقع زاد في توريد القطاع الغيار افيك لو سيستيم دو لي بروبليم دو كونترول تكنيك اللي قاعدين نتعاطلوا برشا قطاع غيار سون ان سوفرانس في البور في لي بور في الميناء نتاع رادس. معناها هذا الكل معناها ديما فما اجراءات قايمه بها بالذات باش يعطلوا التوريد وباش يعطلوا لابروفيزيونمون ريغوليير دو مارشي كو سا سوا دايور بالنسبه للسيارات الجديده ولا بالنسبه لقطاع الغيار. حبيت نذكر اللي فما تبديل في القانون وقع عامين التالي في القانون المالي اللي يسمح للوكلاء باش يدخلوا في السوق نتاع لي فواتور دوكازيون. هو لو فات اللي وقع تغيير في الكالكول دو لا تي في ا ما عادش على الشيء على البري دو لا فواتور وقت باش نعاودوا نبيعوا السياره مي سور لا مارج la valeur ajoutée معناها فهمت. دونك هذا كان وقت ما كانش معمول به اون نيتي با كومبيتيتيف خاطر وقت باش نعاودوا نبيع الكهرباء اللي عندنا خديناها من عند الكليون باش نبيعوها اون فواتور دوكازيون لازمنا نعاودوا نخلصوا التي في ا على كامل سعر السياره. بون هذا فما تقدم في الموضوع هذا ولو ما زلنا ما كملناش خاطر التغيير هذا اللي وقع في القانون المالي عامين التالي ما يمسش كل لي كليون. معناها دونك طلبنا من رئيس الحكومه ووزير الماليه باش يتراجع زاده في القانون باش يسمح لكل سياره نعاودوا ناخذوها وقت نعاودوا نبيعوها ما نخلصوا التي في كان على لا فالور اجوتي. وهذا معمول به في البلدان الاخرين كما المغرب ولا في اوروبا ولا في اي مكان. هذا حاجه ثانيه اون فو بروفيسيوناليزي لو مارشي دو لوكازيون على خاطر انا كوكيل وقت مش نعاود نبيع سياره مش نبيعها افيك الرهنيه نتاعها او افيك لا غارونتي او افيك تو لو بروفيسيونيل خاطر يوقع فيهم دي كونترول دي ديagnostic. معناها المواطن يكون عنده معناها لا غارونتي دو كونستركتور اي لا غارونتي دو كونسيسيونير وهذا حاجه هامه اللي ماهيش موجوده وقت المواطن تجبر باش يمشي ياخذ سياره من سوق الموازي. كما قلت معناها احنا قاعدين on donne la chance à un marché parallèle باش يتزاد على خاطر راهو le besoin du marché c'est entre 70,000 et 80,000 voitures وهذا شفناه في العشر سنين طويله. لو كل كهرباء ما تنجمش تدخل على طريق المواكل الرسمي باش تدخل على سوق الموازي معناها سي اوتوماتيك خاطر سي اون دوموند معناها فما طلب من السوق و la pénurie régulière sur le marché oblige معناها le client à aller s'approvisionner sur le marché parallèle. دونك الانخفاض هذا نتاع 20% معناها ما يقارب 10,000 سياره بخلاف النقص اللي وقع سنه في بمناسبه 10% معناها في ظرف اقل من عام باش يوقع انخفاض ما يناسب 30% معناها ان تيير دو كوتا جلوبال دي فوليوم دامبورتاسيون ا ترافير المارشي اوفيسيال. ولو احنا فاهمين الوضع الاقتصادي فاهمين اللي فما عجز تجاري من العجز التجاري مش جاي من السيارات مش جاي من السيكتور نتاع الاوتوموبيل اي او كونترير احنا قلناه ونعاودوه لو سيكتور الاوتوموبيل تاع سيكتور بريوريتير في تونس سي ان سيكتور اللي قاعد يصدر اترافير لا فابريكاسيون دو كومبوزون اوتوموبيل والعجز التجاري معناها الامباكت نتاع السيكتور دو لامبورتاسيون دي فواتور حتى
ندخلوا فيه le marché parallèle. معناها toutes les importations représentent à peine 5% de la balance commerciale. معناها l'impact نتاعو ولو قاعدين معناها عاملين معناها حملة على le secteur de l'importation des voitures مش هذا اللي ماشي يلعب دور كبير على خاطر il y a d'autres secteurs d'importation qui ont un poids beaucoup plus important. منهم on sait très bien l'énergie. C'est le secteur qui pèse plus de 60% dans le déficit de la balance commerciale. Et en plus, في l'exportation, وهذا راهو ولو مش مستعرفين به الناس كل راهو نعاود نقولها الوكلاء شاركوا مع المصنعين باش خلاو تونس تولي un des acteurs majeurs في la fabrication de composants automobiles وهذا بعد معنا خدمة نتاع أكثر من 25 سنة إذا مش أكثر نجم نقولوا حتى 30 سنه خاطر البرنامج بدا في 89 دونك احنا شاركنا باش خلقنا اون اندستري دو كومبوزون اوتوموبيل اللي متفخرين بها كل توانسه واحنا نو سوم ان دي دو فابريكون دو كومبوزون لي بلوز امبورطون في افريقيا مع جنوب افريقيا ولذا اليوم المصنعين هما بنفسهم ماهوش قابلين الاجراءات القانونيه اللي ماخذينها السنين طويله ولي شونجمون دو ريغلومونطاسيون ريغوليير اللي قاعدين يوقعوا سنين طويله ولو فاهمين الوضع لازمنا نخموا على اجراءات اخرين اما ما ننساوش اللي اليوم توريد السيارات يخص الخواص يخص لي بروفيسيونيل ونقولها لو فيكول en Tunisie, la voiture n'est pas une voiture de luxe, c'est un bien d'équipement et c'est un bien de première nécessité. ما نقولش كيما الماكله ولا كيما الدويات, mais c'est un besoin على خاطر le manque d'infrastructures de transport public هو اللي يلز المواطن باش يشري يلوج باش يشري سياره de tourisme ولا de privé.